حاجه يا جدع. ده هو قالها. وانت انت مش كنت معانا هنا ولا رحت فين انت ولا ايه اللي وداك؟ مش البتاعه دي احنا بناخدها ولا علينا دي ولا ايه دي؟ البتاعه اللي انت ايه؟ البتاعه اللي انت عملتها ببقك دي مش علينا دي ولا ايه البتاعه اللي انت بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاعه اللي انت عملتها دي مش علينا. قول كده البتاعه اللي انت عملتها دي كده، قولها كده، قولها. انا عارفها بس قول انا عارف انا البتاعه دي كده. وانا اقول يا رب اهي البتاعه اللي انا بشوفها في الكتاب اهي يا جدع والله العظيم يا جدع. ده انت هايل والله العظيم يا جدع والله. انت جرالك انت سافرت بلاد بره ولا عملت ايه انت ولا رحت فين؟ رحت فين انت؟ قول كده بقى البتاعه اللي انت عملتها دي كده. قول كده، قول الحاجات اللي انت عملتها. هو المذيع اللي عملها لك ولا انت اللي عملتها للمذيع ولا المذيع هو اللي جالك؟ هو مش مذيع ولا بيشتغل ايه المذيع ده مرسي ولا عمل ايه ده؟ ايه يا نهار اسود، ايه ده يا جدع ده؟ الواد منصور ماله؟ ما بيجمعش. ايه ده؟ السلوك اللي عنده دخلت كلها على بعضها، مخه بقى في قفاه وجزمته بقت في دماغه. مش انت ليه يا ابني؟ مالك يا منصور؟ مش انت اللي بتجيب لندن ولا مين اللي حصل لك ولا ايه اللي عمل كده؟ شو اكلمك؟ ده انت وصلت يا جدع والله. الف مبروك يا مرسي والله العظيم ثلاثة. والله ده انت المفروض ما تقعدش معانا بقى، تروح تقابل الناس اللي جايه من بره دي وتقول لهم على الكلام اللي هم مش عارفينه. والله العظيم يا مرسي الف مبروك يا مرسي. ده امي بتدعي لك والله العظيم، امي بتحبك وتدعي لك. تقول لي ما بتجيبش مرسي ليه يذاكر معاك يا منيل؟ والله قول كده بقى البتاع اللي انت عملتها دي كده. قول كده يا مرسي، قول البتاع كده. ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ البتاع اللي انت قلتها ايه؟ انا عايز جمله مفيده. قول لي جمله مفيده عشان افهمك. مش انت قول ايه؟ قلت لي البتاعه امي، امك مالها ومال الكلام يا بتاع.